الله ان شاء الله، عظم الله اجركم والاجر. اريد عونتكم. لا تنسونا. مساعدة، هاي مساعدة لإتمام العزاء للمرحوم. ما محتاجين. هاي مساعدة لإتمام العزاء حجينا. بابا ابنك هذا 5000 بجيبه. ابو غزوان ما يخالف، هاي هدية. 5000 بجيبه ما يقول. هاي هدية. على جيبه غني عن التعريف. القى 5000 بجيبك. السيد القاضي غني عن التعريف. تشين انت من يا بشر. السيد القاضي 5000 بجيبك. السيد القاضي غني عن التعريف، شخصية محترمة مرموقة. احنا كل خسرنا العراق بسرعة عامة خسرنا. انا اريد احمد منكم ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله حجينا يقبرونها ان شاء الله ان شاء الله ما يكون خاطرك الا طيب عمي. هاي الاتمام العزاء لا اكثر ولا اقل. ممنون. الله يجزاكم. الله يحفظكم. سلمونا على السيد اذا يوصل سلام. ان شاء الله. ترى لا تضيعون العراق. لا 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 تضيعونه، ترى يضيع. ترى يضيع العراق يروح. بالكم على العراق. اريد من مقتدى الصدر ان شاء الله لا زال فيه. من اخوي وابوي سيد مقتدي، اريد ثار اخوي احمد. ان شاء الله. شلون طلع ثار محمد الصدر وعلق صدام حسين؟ ان شاء الله ان شاء الله. اريد ابيده ويعلق. ان شاء الله. رحمة الله على والديكم، ولدنا عندنا. امان. خذوا وجهكم.